هل تبحثون عن طرق طبيعية لتخفيف السعال وتعزيز الراحة؟ إليكم وصفات فعالة من الطب النبوي والبديل باستخدام مكونات بسيطة ومتوفرة. أولا، العسل والماء الدافئ، فهو يساعد على تهدئة الحلق وتنظيف الجهاز التنفسي. ثانيا، مغلي الزعتر، يعرف الزعتر بخصائصه المهدئة للحلق. ثالثا، مشروب الليمون والعسل، مشروب بسيط لدعم التنفس وتنقية الحلق. رابعا، بخار النعناع، ضعوا بعض أوراق النعناع في وعاء ماء مغلي واستنشقوا البخار لبضع دقائق. هذه الوصفات الطبيعية تدعم راحة الحلق وتخفيف السعال بطرق بسيطة. إذا أحببتم هذه الوصفات يمكنكم مشاهدة الفيديو الكامل على قناتكم روحانية الحوقلة، حيث نتناول تفاصيل أكثر عن الأعشاب الطبيعية للسعال. لا تنسوا مشاركة الفيديو والاشتراك في القناة لمتابعة المزيد من أسرار الطب النبوي والبديل.